أنتي رات هذا سفر ريد سفر هذا يقدر شوف هذا اللون كله لون بي نقشة قماش تاني ماما هذا شوف هذا قماش وايد زين شوف كله نيجي ماما قبل هذا ما يجي خفيف قماش هذا اوكي هذا ما كنا سيم خفيف قماش كله اوكي هذا قماش بعد خفيف أنا أقول خفيف بعد أنتي خفيف بس أنا ما أعرف شو هذا قماش هذا قماش مية ماما والله انت انا اقول فلوس مايريت انت شو بقول قماش انت شو يقول خبر اوكي قماش اكيد زين هذا قماش والله ما كامل مية هذا قماش وايد زين هذا قماش بعد ماما هذا بعد نيجي شوف هذا تدرك نقشة ماما هذا قماش شوف بعد هذا جديد بعد شوف هذا خفيف هذا قماش ما أعرف أنت يلبس ما يلبس هذا شوف قماش طريقة هذا ورا هذا قدام هذا تاني نقشة هذا بعد تاني نقشة هذا بعد تاني اوكي شوف